حياكم الله طالباتنا، طلابنا، متابعي قناة الطالب العراقي. قبل البدء خلي المقطع لايك حتى يوصل أكبر عدد من الطلاب ويشوفونه، واشترك وفعل زر الجرس، اشترك بالقناة حتى يوصل لك إشعار فور نشر أي خبر من قبل قناتنا بالأخبار القادمة. ويلا نبلش بالأخبار. طلابنا، هاي الصورة راح توضح لكم الحذوفات اللي موجودة لطلبة الصف السادس الإعدادي العلمي وطلبة الصف الثالث متوسط بالصور التالية. تابعوا الصور اللي راح أنزلها الآن وخذوا لها سكرينات وتأكدوا منها. هاي تكييفات طلبة السادس العلمي المتميزين، والسادس علمي للفيزياء، والسادس علمي للغة العربية، والسادس العلمي للأحياء. خذوا لها screen حتى حول لحذوفات طلبة الصف الثالث متوسط. هاي الحذوفات لطلبة الصف السادس علمي المتميزين لمادة الأحياء. خذوا لها screen حتى نحول لطلبة الصف السادس للمواد الأخرى. هاي الحذوفات للسادس العلمي الكيمياء، ولطلبة الصف الثالث متوسط ورياضيات السادس علمي، شوفوها. وهاي آخر ورقة للحذوفات، خذوا لها screen وتأكدوا من الحذوفات لبقية المواد. لا تنسى الاشتراك بالقناة حتى تصلك كل الأخبار بالأيام القادمة.